وصاح المتمردون قبل إعدامهم: يحيى الملك يحيى الحسن الثاني. لكن الأعمال الدنيئة التي قاموا بها لا تتوافق مع ما يقولون. معروف على الحسن الثاني انه كيتمتع بذكاء وعبقريه وشخصيه قويه، وكاين بزاف ديال المواقف الحياه ديال الحسن الثاني كتبين على هذا الشيء. من بين المواقف اللي بان فيها العبقريه والذكاء الغير العادي ديال الحسن الثاني هو انقلاب الصخيرات. حيت من بعد ما كان الانقلابيين مسيطرين سيطره مطلقه على قصر الصخيرات وعلى مراكز القوه في المغرب، بحال القياده العامه ووزاره الداخليه وغيرها من الوزارات، وحتى الشخصيات العسكريه والسياسيه والاجتماعيه اللي عندها قوه ونفوذ في المغرب كانوا رهائن في قصر الصخيرات، مخلوعين كيتناو النهايه ديالهم كيف غادي تكون. يعني كاع المصادر ديال التهديد اللي من الممكن انها توقف وجه الانقلاب كانوا اما محبوسين واما ديجا سلاو معهم الانقلابيين. وفي وسط هذه الاوضاع اللي كلها كانت غاديه في الصالح ديال الانقلابيين، خرج الملك الحسن الثاني من العدم وبطريقه عجيبه غادي يقلب الموازين ديال القوه وغادي يخلي الانقلاب يفشل وغادي ينقذ راسه والاسره ديالو والرهائن كلهم. والعجيب في الامر هو ان الحسن الثاني دار هذا الشيء كله بوحده بلا ما يكون عنده حتى مسمار يدافع به على راسه، في الوقت اللي الانقلابيين كان عندهم شاحنات عامره اسلحه. السلاح اللي قلبتي عليه غادي تلقاه. واللي عجيب اكثر واكثر هو ان الحسن الثاني خلى دوك الانقلابيين نيت اللي جايين باش يصفيوها ليه يكونوا اليد ديالو اللي غادي ينهي به الانقلاب، بلا ما يستعمل معهم لا سلاح ولا عنف ولا حتى شي حاجه، من غير الذكاء والعبقريه والتحليل العميق ديالو للموقف. ولكن قبل ما نبداو بغيت نوجه واحد التحيه كبيره بزاف للمتابع والصديق ديال القناه فؤاد بن جلون. شكرا بزاف من اعماق ديال القلب على هذا الكومنتير الجميل اللي كيخلينا نبذلوا مجهود اكبر. في الحقيقه محتاجين احنا هذا النوع من الدعم لاننا مازال في البدايه والمشاهدات ما كتكونش كبيره، فما كنعرفوش واش نال الفيديو الاعجاب ديالكم ولا لا. فلا جات على خاطركم خلونا الاراء ديالكم في التعليق، ويا الله بينا نبداو على بركه الله. في 10 يوليو سنه 1971 الموافق لعيد ميلاد الحسن الثاني 42، عيد الميلاد اللي قرر الملك يحتفل به في قصر الصخيرات. كيف ما جرت العاده تم استدعاء ديال اهم الشخصيات المغربيه والاجنبيه لهذا الحفل، وبطبيعه الحال جاوا المدعوين كلهم قبل البدايه ديال الحفل حيت الدعوه الملكيه لا ترد. استدعاك الملك اذا ضروري خاصك تحضر. بداو المنظمين ديال هذا الحفل عيد ميلاد الحسن الثاني كيوضعوا اللمسات الاخيره باش يبدا الحفل. ما كانش خبرهم بان هذا الحفل ما غاديش يبدا اصلا، حيت غير شويه من مورا ما وصلوا المدعوين وبالضبط مع 2:30 ديال النهار غادي يبدا كيتسمع القرطاس في جميع الاتجاهات ديال القصر. وصل الاعباب وجنود مدرسه اهرممو وطوقوا القصر من جميع الاتجاهات. وطبعا حتى واحد من الضيوف اللي حاضرين ولا حتى الملك بحد ذاته ما كان عارف شنو واقع، لدرجه ان كانوا كاينين الناس تما لاعبين الجولف سحاب لهم باللي هذا استعراض داخل في الحفل ديال عيد ميلاد الحسن الثاني، وبقاو مكملين الماتش ديالهم عادي وكيضحكوا كيشيروا الجنود حتى كيشوفوا بنادم كيطيح حداهم، واللي كيطيح ما كينوض والدم ديال بصح. تما غادي يفهموا باللي الحياه ديالهم في خطر وباللي هذا ماشي استعراض، هادو الجنود كيشرشموا في بنادم. وبدا كلشي كيحاول يهرب ووقعت الفوضى. في هذا الوقت الحسن الثاني كان داخل القصر وسمع بطبيعه الحال حتى هو الصوت ديال القرطاس والصوت ديال الغوات داك الضيوف اللي كيهربوا. ما فهمش بالضبط شنو وقع، ولكن عرف باللي شي حاجه كاينه ماشي هي هذه. بالزربه دخل قاعه العرش وتوجه لبعض المرافق ديالها، وحيت قصر الصخيرات ما كانش بحال القصور الملكيه الاخرى بحال مثلا قصر الرباط ولا غيرها من القصور، كان غير مجموعه من البنايات والاقامات وديور وملعب جولف وحديقه ولا بيسين مدورين بصور. اما القصور الملكيه فكتكون فيها بيوت وطرقان سريه كتدخل وكتخرج للقصر ما كيعرفها حتى شي حد من غير الملك بوحدو. داكشي علاش الملك بقى في وسط قصر الصخيرات. اما كون كان وقع الانقلاب في شي قصر اخر ما كانش الملك غادي يبقى محبوس، كان غادي يخرج من دوك الممرات ويقوم بمحاصره الانقلابيين وسط القصر. اما المرافق اللي تخبى فيهم الحسن الثاني كاين بعض الروايات كتقول ان الملك مشى للمراحيض ديال قاعه العرش يتخبى فيها هو وبعض الاطباء الفرنسيين، كيف ما جاء في كتاب جيل بيرو صديقنا الملك. تخبى في دوك المرافق باش يصفي الذهن ديالو ويكون بعيد شويه على دوك الصداع ديال القرطاس حتى يعرف بعدا شنو وقع، باش يقدر يفكر ويشوف شي حل، حيت من المستحيل تلقى الحل شي حاجه انت ما عرفهاش. والملك ما كانش عارف شنو واقع وما داش بزاف ديال الوقت حتى التحق به وزير السياحه مولاي احمد العلوي. ومن بعد منه جاء فقير اللي كان وزير الداخليه
الجاهلية ذاك الوقت، والتحق بهم وزير الإعلام أحمد السنوني، وأخيرا الوزير أحمد العراقي وأحمد بالفريج. كاين بعض الروايات كتقول بأن الدليمي حتى هو كان حاضر معاهم تما. جمعوا تما وبقاو كيسولوا بعضهم على شنو وقع، شكون هادو اللي جاو هجموا القصر، ولكن حتى واحد فيهم ما كان عارف اشنو واقع. بقى كل واحد كيعطي احتمالات شنو ممكن يكون السبب ديال هذا القرطاس. شكون هادو اللي عندهم الشجاعه والجرأه باش يهاجموا القصر الملكي والنهار ديال عيد ميلاد الحسن الثاني؟ ولا طبعا حتى واحد ما فكر ولا جا بالو باللي افراد من الجيش هجموا على القصر باغيين يقوموا بالانقلاب على الملك ويصفيوها ليه، حيت الوفاء ديال الجيش للملك كان من المسلمات. بينما هما مازال محتارين في شنو وقع، واذا بهم كيسمعوا دقان في الباب عليهم. الوزراء خواليهم الماء في الركابي تخلعوا ديال بصح، بقاو كيقولوا مع بالهم حتى شي حد ما عارف باللي حنا هنا مخبيين. واش هادو الناس اللي هاجموا القصر وصلوا لعندنا عرفوا بلاصتنا، وفي وسط هاد الروينه ديال الافكار السلبيه غادي يستجمع افقر نفسه وغادي يمشي وغادي يفتح الباب واذا به كيتفاجأ بالمذبوح واقف حداه. قائد الحرس الملكي والمسؤول على الامن ديال الحسن الثاني والمرافق الشخصي ديالو والعقل المدبر للانقلاب الصغيرات اللي كيعرف على الحسن الثاني كلشي، الصغيره والكبيره، وعارف باللي الصغيرات ما فيهاش طرقان سريه كتدخل ولا كتخرج. داك الشيء لاش اختار هذا القصر لتنفيذ الانقلاب. دخل محمد المذبوح وباين عليه علامه توتر، حيت المذبوح كان متفق مع احبابه ان الانقلاب يكون ابيض، ما يموت حتى شي حد ولا تصير ولو قطره واحده الدم. دخل المذبوح وادى التحيه العسكريه وسولوا الحسن الثاني: مذبوح اشنو هادشي اللي وقع برا؟ شكون هادو؟ غادي يجاوبوا المذبوح وغادي يقول له باللي هادو جنود مدرسه ارمومو كيترأسهم اعبابو، حاصروا القصر من كل جهه وخداو الضيوف رهائن ودابا راهم كيقلبوا عليك. اقترح المذبوح على الملك انه يتلاقى مع اعبابو ويتفاوض معاه ويتفاهم معاه بيده، ولكن الملك الحسن الثاني واخا كان محاصر والحياه ديالو في الطب ديال الخطر ما تنازلش. قال للمذبوح: فين غادي نتلاقى؟ واش ما كتسمعش الصوت ديال القرطاس اللي في كل بلاصه؟ مشي عنده انت وقول ليه يدير عقله، وإلا لقيتي استجابه من عنده جيبوا لعندي بلا سلاح، انا راه ما غاديش نتفاوض مع جندي تحت الامره ديالي. سول المذبوح الملك: واش نقول له باللي راك غادي تعفو عليه؟ غادي يجاوب الحسن الثاني وغادي يقول له: حنا دابا راه ماشي في الوضع اللي من الممكن اننا نعفو فيه. ما عرفناش لاش هذا السؤال من المذبوح. واش واحد هجم على القصر وخذا الضيوف كلهم رهائن وقتل العديد من الضباط والضيوف غادي ياخذ عفو؟ ما يمكنش. وطبعا كانت هذيك هي اخر مره كيشوف فيها الملك المذبوح، حيت مباشره من بعد ما خرج المذبوح من عند الملك لعند اعبابه باش يقنعوا انه يمشي لعند الملك، غادي يتوسوس اعبابه من الاقوال والافعال ديال المذبوح وغادي يصفيها عليه. وبقى الملك الحسن الثاني كينتظر شي جديد من عند المذبوح، ولكن بلا فايده. المذبوح كان ديجا مات في النواحي ديال 5 تقريبا، بينما الحسن الثاني كان كيراقب واحد الجهه ديال قاعه العرش كتبان من الثقب ديال الباب، واذا به كيشوف 3 ديال الجنود واقفين مسلحين قريبين بزاف للبلاصه فين مخبيين، لدرجه انه كان كيسمع داكشي اللي كيهضروا فيه. المهم من بعد مده ودوك الجنود غير واقفين ما عندهم ما يدار، قال شي حد فيهم: شنو مازال حنا كنعملوا في هذه البلاصه المنحوسه؟ شنو كنحضيو هنا؟ غادي يجاوب الثاني: خصنا نديرو كيف ما قال الكولونيل، قال ما نتحركوش من هنا حتى يرجع، اذا خصنا ما نتحركوش من هنا حتى يرجع. غادي يقول لهم الجندي الثالث: انا سمعت باللي الكولونيل مشى مع الزملاء ديالنا للرباط. طبعا هذه المناقشه كلها كيف ما قلنا كانت حدا البلاصه فين مخبي الملك الحسن الثاني ودوك الوزراء، يعني الملك سمع هذه المحادثه كلها وعرف بان اعبابه ما بقاش تما. بينما مازال هذا الجنود مجمعين مع بعضهم، واذا بشي حد فيهم كيسمع شي صوت ضعيف جاي من شي بلاصه قريبه. ما عرفناش هنا واش الملك ودوك الوزراء داروا هذا الصوت بالعاني من بعد ما عرفوا بان اعبابه مشى من القصر، ولا كانت غير صدفه باش يسمع دوك الجنود الصوت. المهم من بعد ما سمعوا دوك الجنود الصوت وبقاو غاديين كيقلبوا على المصدر ديال الصوت حتى لقاو راسهم قدام باب. فتح واحد فيهم الباب واذا بهم كيتفاجئوا بمجموعه من الاشخاص مخبيين ما كيبانش الملامح ديالهم بوضوح، ما عرفوش شكون هما. امرهم داك الجنود باش يعلوا يدهم الفوق ويخرجوا. خرجوهم ولكن البلاصه كانت مظلمه، الجنود مازال ما عرفوا الهويه ديال حتى واحد فيهم. غادي يبقاو غاديين بهم من واحد الباب صغير كيخرج لقاعه العرش. قربوا للباب ودراو الضوء اللي داخل من الباب في الوجه ديال الملك الحسن الثاني. تما غادي يبدا واحد من دوك الجنود يشوف الوجه ديال الملك الحسن الثاني وهو مصدوم. بقى كيدور على الملك الحسن الثاني وكيشوف فيه من جميع الاتجاهات. شويه هو يبدا يغوت ديك الجندي: الملك، هذا الملك. صافي هذا الجندي بالخلعه ديالو اول مره كيتلاقى مع الملك ما تيقش راسو، فضح الدنيا بالغوات. حتى سمعوا داك الجنود تقريبا كلهم وداروا بالملك الحسن الثاني. الحسن الثاني اللي ما كينطق حتى بكلمه، غير كيراقب وكيقرا الوضع. ومن بين داك الجنود اللي جمعوا للحسن الثاني غادي يكون فيهم واحد المسؤول على التلاميذ، غادي يجبد الملك الحسن الثاني من الكتاف ديال القميجه ديالو بعنف
وغادي يقول له اجي لهنا، تعال لهنا معايا. نفذ الملك الاوامر وغادي تزاد تجمع له الجنود اكثر واكثر، وعطى المسؤول على دوك التلاميذ الامر الاربعه ديال الجنود ياخذوا الملك الحسن الثاني لشي بلاصه اخرى، ما يخليوهش مع دوك الوزراء. تم العزل ديال الملك على الوزراء اللي كانوا مخبيين معاه وخداوه التلاميذ لشي بلاصه واحده اخرى. بقاو داك التلاميذ اللي غاديين بالملك الحسن الثاني ضاربين الطم، حتى واحد فيهم من دوك الجنود ما كينطق بكلمه، حتى كتسمع الصوت ديال القرطاس جاي من شي بلاصه قريبه للبلاصه فين كاين دوك 4 ديال الجنود والملك الحسن الثاني. بداو دوك الجنود كيدوروا بلاصتهم كيحاولوا يعرفوا منين جاي المصدر ديال القرطاس، والملك غير كيراقب وكيشوف، عرف باللي راهم مخلوعين وخوفانين وما عارفين لا شنو كيديروا ولا شنو كيدار بهم، انطلاقا من ردود افعالهم والهيئه ديالهم. من بعد ما قرا الحسن الثاني الوضع مزيان وخطط مزيان، غادي ينطق الحسن الثاني، غادي ينطق بكلمات عجيبه غادي تبدل الوضع تماما. ما غاديش يعنف داك الجنود ولا غادي يغوت عليهم ولا حتى حاجه، بالعكس تماما. غادي يقول لهم بصوت ضعيف وحنين: نتوما ولادي. شافوا فيه داك الجنود مصدومين، ما عمر شي حد فيهم ما شاف الملك مباشره قبل من دابا. كانوا كيعرفوا الملك غير كصوره كبيره معلقه في القشله كتبين على الشموخ والهيبه ديال الملك، وهو دابا قدامهم بشحمه ولحمه وكيقول لهم: نتوما ولادي. قال الملك الحسن الثاني كيهدأ في دوك الجنود وكيطمنهم: ما تدخلوش، غير تهدنوا. واحد من دوك الجنود تهدن وطيار الخلعه، وغادي يقول للملك: قال لنا الكولونيل محمد اعبابو بلي راكم في خطر وخاصنا نحميوه. غادي يزيد يطمنهم الملك الحسن الثاني وغادي يقول لهم: مزيان، حنا دابا لاباس، انا على خير ما حدي معكم وانتم على خير ما حدكم معايا. الجنود ما عرفوش شنو يجاوبوا، الجنود ما عمرهم كانوا اونفاس مع الملك الحسن الثاني في الاوضاع العاديه، مع اسف هذا الوضع هذا، وما طالش السكات بزاف وغادي يزرب عليهم الملك الحسن الثاني. قال لهم: يلا نقراو سوره الفاتحه، راها ام القران وفيها شفاء للناس وكتبعد الغم والهم. تبعوه الجنود وقراو معاه الفاتحه ويلاه سالا. قال لهم: دعيو معايا يا ربي. امنوا الجنود على الدعاء ديال الحسن الثاني، والخطه ديال الملك الحسن الثاني نجحات. داك الجنود ارتاحوا وتهدنوا، كلشي مزيان. هنا الملك غادي يبدل النبره ديال الصوت ديالو، غادي يعلي الصوت ديالو شويه، غادي يقول لهم: انا الملك ديالكم، شنو كتسناو؟ اديو التحيه العسكريه وبوسوا اليد ديال الملك ديالكم. وبالفعل امتثلوا داك الجنود الاوامر ديالو، اداو التحيه العسكريه وقبلوا اليد ديال الملك. غادي يسولهم الملك الحسن الثاني: واش بان لكم الزملاء ديالكم باقي مخلصين لله والوطن والملك؟ غادي يجاوبوا الرقيب كانوش محوش: سيدنا، الاغلبيه ديال الضباط راهم ضدك، باغيين لك الشر، ولكن الاغلبيه ديال التلاميذ وضباط الصف ديال مدرسه ارمومو راهم مازالين مخلصين لك. غادي يقول له الملك الحسن الثاني: واش تقدر تعرف المخلصين من الخونه؟ غادي يقول له كانوش محوش: يا سيدي نقدر نعرف. وهنا غادي امروا الملك باش يمشي عند الزملاء ديالو ويقول لهم باللي الملك حي بخير، ولا شاف شي رد فعل ايجابي يجيبهم لعنده. كانت هذه مخاطره كبيره بزاف قام بها الحسن الثاني. الا نجحت المخاطره راه مزيان، ما نجحتش غادي يرجع لنقطه الصفر، ومن بعد شويه غادي يرجع كانوش محوش ومعه بعض الجنود. ما غاديش يدوز الوقت بزاف، وشويه بشويه غيبداو كيتكاثروا الجنود حول الملك الحسن الثاني. بداو كيغوتوا: عاش الملك، عاش الملك. صافي استرجع الملك الحسن الثاني السلطه ديالو في قصر الصخيرات. عطاو هذاك الجنود التحيه العسكريه وباسوا اليد ديال الملك. ودابا الملك الحسن الثاني غادي يبدل الاستراتيجيه ديالو من بعد ما قدر يسيطر على ذاك الجنود. غادي يغوت عليهم وفي نفس الوقت غادي يعطف عليهم. قال لهم: مالكم، واش حماقيتوا كاملين؟ نتوما ولادي، نتوما ضباط وجنود الجيش الملكي، نتوما ولادي. وغادي يزيد الهتاف: عاش الملك، عاش الملك. هنا غادي يقول لهم: تبعوني، تبعوا الملك ديالكم. اما ذوك الوزراء اللي كان معاهم الحسن الثاني من بعد ما تم العزل ديالو مباشره وخداوها لبلاصه اخرى، تسمع الصوت ديال القرطاس جاي من البلاصه فين خداو دوك الجنود الملك الحسن الثاني، ومباشره من بعد ما خداوه تسمع الصوت ديال القرطاس قالوا صافي الملك الحسن الثاني مشى سالاو مع هذوك الجنود. وسالات الملكيه في المغرب ودخل المغرب في عصر الظلمات، حيت حتى ولي العهد محمد السادس ذاك الوقت ما كانش كيتعدى العمر ديالو 8 سنين. غيم عليهم الحزن وجلسوا مستسلمين كيتسناو شنو غادي يكون المصير ديالهم من بعد ما مات الملك الحسن الثاني. وبينما هما مازال على هذا الحال واذا بهم كيشوفوا واحد المنظر عجيب. الملك الحسن الثاني جاي عندهم ومدور به ديك الجنود كيغوتوا عاش الملك، عاش الملك. بقاو مصدومين ما فهموا والو. نفس الجنود اللي خداوه عاد شويه هز يدو في السما كراهينه راجعين دابا تابعين وكيغوتوا عاش الملك، عاش الملك.
في حاله راه وقعت شي معجزه. وصل الملك لعندهم وقال لوزير الداخليه وفقير نوض كنعطيك جميع السلطات ديالي العسكريه والمدنيه باش تسالي هذا الانقلاب. وحيت كان مازال ما معروفش الانقلاب ديال الاعباب وحتى لفين وصل ما غاديش يمشي الملك الحسن الثاني لقصر الرباط، غادي يمشي للقصر الاخت ديالو لاله فاطمه الزهراء وغادي ياخذ هذا القصر كمقر ليه باش يسالي مع الانقلاب ويعطي الاوامر للجنرالات اللي كلفهم بهذه المهمه. ولحد الساعه كان الملك الحسن الثاني مازال معرف باللي المذبوح هو العقل المدبر للانقلاب الصغيرات. المذبوح اللي كان كيتعتبر اقرب المقربين للحسن الثاني والمستودع ديال الاسرار ديالو اللي كيعرف عليه كل شيء. المذبوح اللي سباق ليه انقذ الحسن الثاني من الموت المحتم باش كان مازال ولي العهد. فاشنو تبدل؟ شنو خلى المذبوح يحاول ينقلب على الحسن الثاني من بعد ما انقذ الحياه ديالو في الماضي؟ وهذا هو الموضوع ديال الفيديو الجاي ان شاء الله. حتى هنا كنكونوا سالينا هذا الفيديو، ما تنساوش الدعم ديالنا وتهلاو ليا فراسكم.